السلام عليكم. Bonsoir les amis. Là, chaque minute تشوفوا هاد جوج الناس هادو vous allez tout de suite penser à بيب بيب نكيكيز. كتشوفوا المحامي ديالو على اليسار وال البورت بارول ديال الام جي سي اللي هي الحزب الافتراضي ديال رشيد نكاز سي لطفي دراجي. اليوم خوتي العزاز في هذا الفيديو هذا خرجوا لانهم شافوا رشيد نكاز في القبوز مع اصحاب العصابه. لا نوفيل اخوتي خواتاتي اللي نزلت واحد الارتيكل اللي نزلت في واحد الموقع الكتروني، وهذا الفيديو هذا اللي هو بغيت نخليكم تسمعوه في الاخر يكونفيرم الارتيكل. غادي نبارطاجي معكم هذا الارتيكل خوتي خواتاتي. L'Algérie, Rachid Nekaz risque la peine de mort. L'ex-candidat aux élections présidentielles risque la peine maximale en Algérie selon son chargé de communication. Bien sûr, son chargé de communication, c'est Lotfi Draji. Dans une vidéo publiée par le coordinateur du MJC et chargé de communication de Rachid Nekaz, Lotfi Draji, la vidéo اللي كتشوفوها قدامكم اللي غنخليكم تسمعوها من بعد. Ce dernier explique que le juge d'instruction a annoncé à Nekaz qu'il risquait d'être condamné à mort pour deux contenus partagés sur les réseaux sociaux. C'est d'ailleurs ce qu'on peut lire dans la légende de la vidéo jointe à cet article. Il s'agit de la vidéo où il a appelé au boycott des élections du 12 décembre. On a tous vu la vidéo d'Yannkaz quand il a fait un tableau derrière lui. Il était en train d'expliquer comment ils peuvent arrêter les élections. Donc le second contenu qui a créé un tollé sur les réseaux sociaux et qui peut lui apporter de sérieux soucis avec la justice algérienne serait la vidéo où il a expliqué que les Algériens ont le droit de prendre les armes et d'exécuter les députés favorables à l'adoption de la loi sur les hydrocarbures. Donc on a tous vu la vidéo aussi d'une case quand il a demandé que les Algériens ils ont le droit de supprimer à la Kalachnikov les députés qui vont voter sur la loi des hydrocarbures. Donc Rachid Nekaz accepte sa condamnation. كتعرفوا هو داك النيف اللي فيه il dit il était toujours favorable à rentrer en prison et à être exécuté. Donc en effet, selon Lotfi Draji, l'homme d'affaires et l'ex-candidat aux élections algériennes Rachid Nekaz accepte la condamnation à mort avec dignité, fierté et honneur, comme l'Arabi Ben Mehdi a-t-il déclaré. Il relate par ailleurs la caution de Nekaz qui se trouve entre les quatre murs du centre pénitentiaire d'Al-Kholia et qui est accusé d'atteinte à l'unité nationale et incitation à trompement armé. Il se porte bien et il garde le moral. Il n'y a pas de dépassement, il mange bien, il est bien traité et il est respecté par les gardiens de prison. Affirme toujours Lotfi qui ajoute par ailleurs que Nekaz tient toujours sa promesse quant au paiement des amendes des manifestants interpellés lors du Hirak. Il est utile de rappeler que Rachid Nekaz a publié aussi, on a tous vu cette vidéo-là aussi, une vidéo sur les réseaux sociaux quelques jours avant son arrestation dans laquelle il a invité les Algériens à le joindre pour poser une plainte collective contre le chef d'état-major Ahmed Gaït Salah. Donc on a tous vu avant son départ de l'Espagne dans l'aéroport sa vidéo auquel il dit qu'il va rentrer en Algérie pour porter plainte contre le Gaït Salah parce qu'il n'a pas respecté l'article 57 de la Constitution qui stipule la libération, la liberté de circuler en Algérie. Donc Khouti Azaz, je vous laisse écouter la vidéo. Et Moubarak al-Maghribi vous souhaite une très bonne journée et à la prochaine, Inch'Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتنا إن شاء الله تكونوا بخير. خوتنا على بالكم باللي كنا عند كان المحامي الأستاذ شارة كان الآن حاليا عند السيد راشد نكاز راح ليه الحبس وراح يحكي لنا. تفضل أستاذ. السلام عليكم. فيما يخص اليوم رانا قمنا بزيارة للسيد رشيد نكاز في المؤسسة العقابية هنا داخلها. الحمد لله يا ربي أنه معنوياته ما زالت كما قال لك مرتفعة.
يسموني رشيد نكاز على نفس راه انايا اني داخل المؤسسه العقابيه ولا اني خارج برا. الامانه تاع هذا الشعب، الامانه تاع الشعب الجزائري انه مازال ماسك هذه الامانه. عرفوا المعارض الحقيقي اللي ماشي في الجزائر. كيما نقولوا حنايا الناس اللي راهي تقول لك باللي يا ودي راهي تشكك في الامر وتقول لك كذا وكذا. المهم هو قال لك حتى انه هذا الناس حتى وصدروا عليا عقوبه راهم يقولوا عليها، كان راني قابل عادي، ماشي الانسان اللي يخلعني ولا فوالا. الحمد لله اني ثبت للشعب الجزائري اني راجل، لانه كاين ناس نهار اللي دوهم للمؤسسه العقابيه بداو يبكوا ويقولوا كذا، لكن هو الحمد لله يا ربي والله يصدقني صراحه باللي نهار اللي حتى من عند وكيل الجمهوريه القاضي التحقيق للمؤسسه اعاده التربيه بهروا فيه كيفاش انه باللي فعلا انه لا يبالي وانه باللي فوالا وما على بالوش، وبانه الشيء اللي داروا راه قال لك انا الحاجه اللي كيما نقولوا حنايا اللي تشرفني انه باللي اني ما نسمحش للجزائر تتباع وما نسمحش للبترول تاع بلادي يتباع بلادي انه تكون في مصاف الدول كما قال لك الكبرى والدول اللي كما قال لك اللي يسموا لها كافه افراد الشعب الجزائري. هذه هي كما قال لك، هذا هو سي لطفي. وانت ماذا بك زيد مرر الميساج للشعب الجزائري الاخرى. الميساج راهو جاز استاذ شهره، لكن بعض الاسئله راهي تقسي على الحاله الصحيه تاع رشيد نكاز. الله الحاله الصحيه تاعو الله يبارك، راه الانسان كما قال لك الحاله الصحيه تاعو راه ما شاء الله. ايش مشكل والله ما كان حتى حاجه، حتى المعامله راه كيف معامله كيف المسجونين. ما كاينش تجاوزات، ما كان حتى شيء. راه كنت تسمعوا الشعب الجزائري، حنا ما نكذبوش عليه، راه يقول يا ربي والله قال لك من تقول الحقيقه انك تواجه عقوبه الاعدام، قال لك حتى من تقول حتى شيء ما الاخرين يزني وانني عارف الشيء اللي درت. الحمد لله يا ربي. الله يحفظك استاذ. دونك استاذ كاين بعض الاسئله لانه بزاف الناس يتناسب فيها، خايفه على صحته وخايف المعنويات تاعو. كيفاش راك تشوف المعنويات تاعو؟ اسكو المورال المعنويات ما كيما قال لك حنا نقتادوا بالشيء اللي راه فيه، لانه ما سهل انه الانسان يكون داخل العقابيه، ما سهل انه شيء يكون داخل الحبس، لان كان الناس تقول باللي ودي راجل ما قرش ولا العقابيه ومازال ثابت، مازال رزين، مازال كما قال لك انسان اللي صح باللي انه حتى وتوجهوا للمقصره يكون واعي بالشيء اللي راه يدير فيه. هذه هي. يعطيك الصحه استاذ. بون خاوتنا كما سمعتوا الاستاذ قادر كما قال لكم رشيد نكاز مورا راهو طالع له، راهو ياكل، راهو يشرب، راهو يرقد، راهو مريح، اللي ما كاين حتى عبسه تجاوزات، الناس محترمينه مقدرينه كما كاع الناس. الحمد لله يا ربي. كما قلت الحبس هذا راهو في بلادنا، ما راناش في اسرائيل، ما راناش في فرنسا، ما راناش في سويسرا، رانا في بلادنا، ما عندنا ما نخافوا. الحمد لله يا ربي. الا دخلنا الحبس في بلادنا. سمحوا لنا بك خاوتنا كاين بروبليم في الريزو كما قلت لكم خاوتنا. السيد راهو لاباس به، راهو الحمد لله، راه ياكل يشرب يرقد، راهو قاعد المورا راهو طالع له. سقسا لافوكا كاش ما كاين تجاوزات، قال له ما كاين والو. الحمد لله الاحترام القدر كل عفسه ما شاء الله، الله يبارك. واش نقول لكم خاوتنا؟ دونك الحبس للرجال سيفيريك الجامعه ايضا للرجال، ولكن هذه بلادنا الحمد لله يا ربي. راشد نكاز دخل الحبس كما قلت لكم المره اللي فاتت، لانه جاتو غير على البلاد، حتى وين كانت فيها استعاره على قلب نقتل البرلمانيين والشهداء ايضا كانوا يقتلوا الخونه، ولكن الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي دخلوا لانه ما حبش فرنسا تكسب الجزائر، ما حبش يقبلوا على القانون المحروقات، ما حبش الصحراء تاعنا والبترول والغاز وكل الثروات اللي في البلاد تتباع ويمدوها هكذاك للشركات الاجنبيه. الحمد لله كما البارح سلال كان يبكي لا شماتة، ما نستشفاش انايا، ولكن اللي دار يخلص ما تخليش لانه باع البلاد ولا قتل ولا سرق ولا كش ما دار، خلي انه على خيرات. خاوتنا نعاود نقولوا ان شاء الله سير واش يكون ان شاء الله مباشر، رانا نعاودوا نخبروكم خاوتنا واش نعاودوا كي نعاودوا نقولوا ان شاء الله نعاودوا نجوا ليه للسجن. واش ما كاش الناس اللي مقلقه على سيد رشيد نكاز قال لكم باللي راني لاباس
ناكل ونشرب وراقد. ما تقلقوش كاع روحكم، كونوا نتوما باك سلميين كما يقولوا سلميين ديمقراطيين حضاريين وقانونيين. يعطيكم الصحة. هذه بالنسبة للغرامات تاع الحقوقيين نشطاء سياسيين او الحقوقيين او الرايه وكدايا، الاستاذ راهو لهنايا مستعد باش يكون معاكم ثاني كيعاونكم. وبالنسبه للغرامات راه نكزوفا بالوقت تاعو وعدكم بليتو خلص لي زامون. بدينا ان شاء الله الاسبوع الجاي او بعد 10 ايام ان شاء الله ثاني كنروحوا الباتنه باش نخلصوا ايضا غرامات. واش نقول لك ان فيما يخص حكايه قناه الحياه هذا سي لهب حنا شيء، احنا نقولوا له باللي انه راح نرفعوا عليك دعوه، راح نرفعوا عليك شكوى بما يخص انك باش تروح تنشر اخبار وتقول باللي انه رشيد نقاز باللي فعلا انه مازال عنده الجنسيه الفرنسيه، مازال عنده الجواز سفر احمر، الزوجه تاعو مستشاره في وزاره الخارجيه الامريكيه. احنا نقولوا انك تتحمل المسؤوليه تاعك القانونيه لانك قلتها فيما يخص في حصه بوليتيك حميد العياشي. واحنا على كل حال انه الاخرى، لكن زدت المديد وزدت الاخرى، احنا نزيدوا نوصلوا الميساج بانه راح نرفعوا شكوى رسميه امام نيابه الجمهوريه ضدك وتتحمل المسؤوليه القانونيه، لانك باش تروحوا تنشروا اخبار الزيف والكذب لانها قناه رسميه. فهمتني انك الاعلام على الاقل في الاعلام لازم تكون عندك الصدق والمصداقيه. هذه هي. يعطيك الصحه استاذ. سلم عليكم كاع السيد رشيد الكاز، قال لي سلم عليهم كاع كيما راهم في المباشر، وقال لكم صامدون وبقوا ديما سلميه. اياكم والعنف الله في روحكم، ونتلاقاو ان شاء الله في ساعه الخير. واش يكون جديد ان شاء الله رانا نخبركم. والسلام عليكم.